بهدل فيه مهما تبهدل فيه اهي. رجعت الكسرات الوحيدة ولا لا؟ انا مش هظبط لك الستارة واقول لك الكسرات شوف وكسرات حلوة ومش عارف ايه ونصك او كده، لا انا جاي ابهدلها لك واوريها لك. تمام اهي قدامك اهو يا غالي، قدامك يا غالي اهو. الكسرات هاتها لهم ازاز من تحت كده، هات لهم الكسرات من تحت اهي قدام منك اهو يا عم. ما شاء الله الكسرات بترجع تاني لوحدها ومنسقة معانا في الصورة اهي. ده السبب في ايه؟ السبب يا جماعة في ضبط القماش مع المكنة النظيفة مع الشريط الواقف النظيف. تمام، احنا اتكلمنا في الحاجات دي كلها في قناة العساس، مع قناة محمد العساس على اليوتيوب. تمام، قلنا متر الحيطة ليه 2.5 متر قماش، ممكن تزود له عادي، ما تقللش. الشريط الواقف قابل للزيادة بس ما يقبلش النقصان. في ناس جت لنا في التعليقات قالت لنا يا استاذ محمد اللي عندي حيطة 3 متر، والله بعتوا لي على الواتس برضه الناس اللي بعتت لي على الواتس، عندي حيطة 3 متر وحيطة 4 متر. قلنا المتر الحيطه بيجي له 2.5 متر، يبقى 3 متر ده يجي لها 7.5 متر، والاربعه الحيطه ال 4 متر هيجي لها 10 متر قماش. تمام، يبقى انت احسب لكل متر حيطه 2.5 متر قماش عشان تطلع معاك بالمنظر الجميل ده والكسرات المنسقه دي. تمام اهي نبهدل فيه مهما تبهدل فيه اهي. رجعت الكسرات الوحيده ولا لا؟ تمام، فكده الشغل هيكون مظبوط معاك. مكنه نظيفه 105 بلانكا 105، شريط الويفي ابو كبسوله 3 سم، يعني انت شايف ده اهو 3 سم، 6 سم 5 سم 10 سم، كل ده في الفاضي. الكسرات كلها هتبقى واحد، الفرق بينهم السعر فقط لا غير. يبقى عندك البلانكا 105، شريط الويفي 3 سم ابو كبسوله، كل متر قماش، كل متر حيطه بيجي له 2.5 متر قماش. الفرق بينها وبين المواسير ايه؟ المواسير بنجيب لمتر الحيطه 2 قماش، اما بالنسبه للويفي 2.5 متر قماش. تمام،